ازاي احب ربنا واتعلق بيه ويبقى شاغل كل تفكيري؟ ازاي افضل امر ربنا عز وجل على رغباتي ورغبات الناس؟ ازاي اسارع في الخيرات واترك المنكرات؟ ازاي افتكر ربنا قبل ما اعمل اي حاجة عشان اتشجع واعملها لو حلال، واتشجع وابعد عنها لو حرام؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة كنزي لايف واي. هبتدي معاكم بمثال بسيط يبسط لكم الفكرة ولله المثل الأعلى. إيه السبب اللي بيخليكي تتعلقي بشخص ما؟ أول حاجة إنك بتشوفي مميزات فيه انت بتحبيها ونفسك فيها. مثلا شايفة إنه شاب قوي ويقدر يحميكي من أي حد يأذيكي، شايفة إنه شاب غني وعنده فلوس وهيحقق لك كل اللي بتتمنيه، شايفة إنه شاب جميل ووسيم وبتحبي تشوفيه كتير، شايفة إنه شاب مهتم بيكي وحنين وعطوف عليكي وبيسأل دايما عنك وبيهتم لأمرك، بيحبك، بيحقق لك كل أحلامك وطموحاتك وما بيصدق تطلبي منه حاجة عشان يحققها لك، عشان يشوف الفرحة والسعادة في عينيكي. فبتقولي بس هو ده اللي هينقذني ويعيشني سعيدة مدى الحياة. تبتدي بقى تشوفيه كأنه هو الوحيد اللي اتخلق في الدنيا دي وما تشوفيش حد غيره. بتنسي الناس والدنيا وبتنسي نفسك وتقعدي بس تسرحي في جماله وجمال خلقته وأخلاقه، رايحة جاية تفكري فيه، تفتحي كل شوية رسايله وتقريها، وممكن تقري الرسالة اللي بعتها لك 20 مرة وتقريها وانت سعيدة ومبسوطة في كل مرة كأنها أول مرة. ما بتصدقي تسمعي حد بيجيب سيرته، ما بتصدقي تكلميه ويكلمك، وتبدأي تدرسي بقى الحاجات اللي بيحبها عشان تعمليها والحاجات اللي ما بيحبهاش عشان ما تعمليهاش وعشان ما تزعليهوش. بتبقي طايرة من الفرحة لو طلب منك طلب وبتجري تنفذيه على طول. بتقعدي طول اليوم تحلمي باليوم اللي هتقضي حياتك كلها في خدمته وتنفيذ طلباته، أكله شربه عصيره لبسه بيته ولاده. شفتي انت متعلقة ازاي؟ شفتي بيحتل كيانك ازاي؟ انا بقى عايزة قلبي يتعلق بربنا عز وجل التعليقة اللي بتحتل القلب والعقل والكيان دي. طب ازاي؟ انا شفت في فلان مثلا المميزات فتعلقت بيه. شوفي انتي بقى في ربنا عز وجل الصفات اللي تعلق قلبك بيه. امسكي كده اسماءه الحسنى وصفاته، احفظيها واقرأي عنها. ما هو احنا مش بنشوف ربنا عز وجل لكن نقدر نشوف صفاته واسماءه في حياتنا. بتحبي الجمال؟ طب اقعدي كده بصي للسماء تأملي جمال مخلوقاته، جمال الشروق والغروب، جمال المطر والسحب، جمال الألوان اللي ربنا عز وجل خلقها في البحر وفي الأرض وفي الشجر والزهور والفراشات، جمال الثمار اللي خلقها لك واللي وعدك إنه هيديكي أجمل وأحلى منها في الجنة. بتحبي إيه؟ بتحبي المانجا؟ أهي عندك، اتفضلي في الدنيا بالهنا وفي أجمل منها كمان في الجنة. بتحبي الزهور؟ بتحبي الأشجار؟ بتحبي الحدائق والجناين؟ عيشي حياتك في الدنيا وفي الجنة هتاخدي أجمل وأحلى منهم. شوفي الجمال ده كله اللي لما بتشوفيه بتفرحي وتنشرحي ونفسيتك تسعد وتطمئن. ربنا عز وجل أجمل من كل ده بكتير. ده جمال المخلوق، فما بالك بجمال الخالق. بتحبي ايه تاني؟ بتحبي القوة؟ تأملي في قوة الشمس وضوءها وحرارتها، وقوة النجوم والكواكب، قوة البحار والمحيطات والأمواج، قوة الجبال والرياح والبراكين. ايه العظمة دي يا رب اللي انت خلقتها؟ لما المخلوقات بالقوة دي، امال قوتك يا رب شكلها ايه؟ ولو المخلوق ظلمك افتكري قوة الخالق دي، هيروح من ربنا فين؟ ربنا اللي هيجيب لك حقك منهم كلهم، ما يتحبش ويبقى قبل الكل وفوق الكل. ربنا عز وجل قال في سورة آل عمران: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى. تفكري في مخلوقات الله واطلبي عفو وجنته، ما يهمكيش حد في الدنيا دي. طب حبيتي فلان عشان حنين وطيب وبيسأل عنك؟ طب بيسأل عنك كم مرة؟
مرة في الأسبوع أو مرة في اليوم؟ ربنا عز وجل بيناديكي عشان تكلميه 5 مرات في اليوم من يوم ما اتولدتي لحد ما تموتي في الصلوات ال5. ولو بتحبي تكلميه أكتر ادالك فرصة تصلي سنن كمان جنب الفروض. يبقى مين أولى بوقتي وأولى بالطاعة، الخالق ولا المخلوق؟ مين هيسأل عليكي 5 مرات كل يوم في الدنيا دي؟ أمك نفسها اللي هي أقرب حد ليكي مش هتسأل عنك كل يوم 5 مرات. مين هيقولك اطلبي وتمني؟ أي حد لو طلبنا منه حاجة مرة ممكن يعملها، بعد كده خلاص بيستتقلنا وبيتهرب مننا. انت معاكي ربنا بيقولك ادعوني استجب لكم. ادعي انت بس وملكيش دعوة، ادعي وهيكرمك دنيا واخرة. حتى لو الدنيا لفت بيكي وتعبتي فيها بيعوضك على تعبك وصبرك بالجنة. مفيش حاجة بتضيع عند ربنا. يبقى مين أولى بالحب، الخالق ولا المخلوق؟ زوجك ولا أبوكي ولا أخوكي ولا خطيبك اللي جابلك الحاجات الحلوة اللي بتسعدك مش جايبينها شطارة منهم؟ ده رزق ربنا عز وجل بعته ليهم عشانك انتي. يبقى مين أولى بوقتك ومحبتك قبل أي حد؟ مين اللي هيرحمك ويدخلك الجنة؟ مين اللي هيغفر لنا المصايب اللي عملناها؟ مين غير ربنا؟ اتعلقي بربنا، حبي ربنا، فكري في ربنا، تأملي في مخلوقات ربنا وجمالها اللي خلقها وسخرها عشانك انتي. سخر الكون ده كله بأرضه وشمسه ونباتاته وحيواناته بالنجوم والكواكب والمجرات عشانك انتي. كل نجمة وكل كوكب ماشي في مسار محدد بالملي في وقت محدد بالفيمتو ثانية بطريقة ما يكونش فيها ضرر ولا أذى للكوكب بتاعك، عشان تعرفي تعيشي عليه وتنجحي وتفرحي وتتبسطي وتاكلي وتشربي وتتجوزي وتخلفي. بصي لمخلوقات ربنا وفكري فيها بالطريقة دي. فكري مش بس في الحاجات الحلوة، فكري كمان في الحاجات اللي الناس بتقرف منها وشايفاها وحشة. شوفي الحكمة والجمال اللي فيها، حتى لو كل الناس شايفينها وحشة شوفيها انت حلوة. الميت مثلا لولا ان ربنا عز وجل خلق الدود عشان ياكله ويوسع لغيره كان زمان الدنيا دي بقت ريحتها لا تطاق، كان زماننا مش لاقيين مكان ندفن فيه موتانا. لكن لا، ربنا جعل الميت يتحلل في كام شهر ويبقى تراب عشان غيره يلاقي مكان ويندفن ويتكرم. ضمن لك الكرامة حية وميتة. خلق لك الأنبياء وأرسلهم لك عشان يعلموكي ويرشدوكي لطريقه ويعرفوكي بيه ويكلموكي عنه. خلق لك ملائكة تستغفر لك وتدعي لك حتى لو انت نسيتي تستغفري لنفسك. متخيلة؟ خلق لك بس لوحدك 70,000 ملك يستغفروا لك عشان بس روحتي زورتي أختك المريضة وواسيتيها. 70,000 ملك بيستغفروا لك. انت عمرك ما هتقدري تستغفري لنفسك زيهم في زيارة المريضة دي. ممكن تستخسري ان انت تقعدي تستغفري مثلا ساعة ولا ساعتين. لا، انت لو قاعدة في المشوار بتزوري المريضة مثلا من محافظة لمحافظة ومن بلد لبلد، طول الوقت ده 70,000 ملك بيستغفرولك. انت مش هتقعدي طول الوقت ده تستغفري لنفسك. يتحب ولا ما يتحبش؟ ويتحب بجد قول وفعل، ولا بحب ربنا بس هعمل اللي على مزاجي مش اللي قال عليه؟ بحب ربنا حب مالي عقلي وقلبي وكياني، ولا حب كده باللسان؟ بصلي على السريع او بجمع الصلوات مع بعض ولا مش بصليهم اصلا؟ بصوم رمضان كامل زي ما ربنا عز وجل امرني اياما معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر؟ ولا الاسبوع اللي بفطره بتاع العذر الشهري باجله للسنة الجاية او ما بعوضهوش اصلا؟ خبيت زينتي وشعري وجسمي عن الناس، ولا ماشية اتباهى بيهم وعلق الشباب بستريتشي وبرفاني وخلخالي وحلقي والتاتو؟ بحب اسمع كلام ربنا ولا كلام الملحن والمؤلف والمطرب؟ بفتح كل شوية كلام ربنا اقراه واعيده وازيده، ولا بقعد اقرا في الشات اللي عملته مع فلان واقرا في اخبار فارس احلامي ابو عضلات واتابع افلامه والكليبات؟ طيب احنا عارفين ان ربنا عز وجل جميل وقوي ورحيم وغفار وودود وكل حاجة، بس الشيطان عمينا عنه. انفسنا بتتعلق بحاجات فانية غصب عننا. الشيطان بيشغلنا وبيخلينا نتعلق بحاجات ضعيفة ملهاش لازمة ويعظمها في عينينا فننسى العظيم. نعمل ايه؟ يبقى اخلي كلام ربنا دايما شغال في وداني، بحيث الشيطان يجي يوسوس ودني تبقى سامعة كلام ربنا فتنفر من وسوسة الشيطان. او نفسي مثلا تفكر تنشغل بغير ربنا تلاقي كلام ربنا بيفكرها. القرآن يفضل شغال جنبك طول اليوم، ودروس العلم دروس العلم دروس العلم. هي دي العصاية السحرية اللي هتقلب حياتك 180 درجة من طريق الشيطان لطريق ربنا عز وجل. تسمعي للدعاء والعلماء لحد ما تموتي، ما تبطليش تسمعي. حتى لو كنت دكتورة في الجامعة وبتفهمي كل حاجة في الدنيا،
تسمعي برضو دروس العلماء، حتى لو كنت متفوقة والأولى على المدرسة وبتفهميها وهي طايرة، تسمعي للشيوخ والعلماء اللي بيذكروكي بالله. انت دلوقتي اهو بتسمعيني ومتشجعة قوي وكلك نشاط وحيوية وعايزة تصلي 50 ركعة كل يوم. ليه؟ لاني حفزتك بالكلام اللي قلته. طول ما في حياتك عنصر تحفيز لأي حاجة هتفضلي متشجعة انك تعملي الحاجة دي. لو سمعتي محاضرة تحفزك حتى انك تطلعي الفضاء هتسعي انك تطلعي الفضاء. فلازم دايما تحرصي انك تسمعي نفسك كل يوم ولو 10 دقايق من كلام الدعاء والعلماء يحفزوكي ويثبتوكي على عباداتك ويساعدوكي تقوي علاقتك بربنا عز وجل. كده انا حاولت اعرفك ازاي تحب ربنا. الحلقة الجاية ان شاء الله هكلمك عن ازاي نعرف اننا بالفعل بنحب ربنا وعلامات حبك لربنا ايه. سيبي تعليق اكتبي فيه امتى اكتر مرة حسيتي انك بتحبي ربنا فيها، واعملوا لايك للفيديو واشتراك وجرس عشان توصلك الحلقات الجاية ان شاء الله، وابعتوا الحلقة لحبايبكم والدال على الخير كفاعله. واشوفكم في الحلقة الجاية ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.